عزيزي المشاهد، السلام عليكم واهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من برنامج الدحيح. تهزر معاك؟ انا مش احمد الغندور، انا احمد عارف. عامل ايه يا صديقي؟ اخبارك ايه؟ والله العظيم وحشتني يا اخي. انت فين يا عم؟ ما بتعملش لايك وسبسكرايب ليه؟ بص، انا من زمان وانا لسه اشتري لابتوب، بس يا اخي كل لما اجيب لابتوب سواء بقى كان قوي او كان اي كلام ما بيعملش شغلانته الاساسيه، ان هو اصلا لابتوب. واليوم ما تلاقي لابتوب حلو وقوي، ده مش لابتوب يا معلم، ده بي سي. عشان تاخد لابتوب 6 كيلو معاك و5 كيلو وتاخد شاحن 3 كيلو معاك، فما فيش لابتوب بلابتوب في السوق. فاتجهت ان انا اشتري ماك بوك، لابتوب وزنه خفيف والبطاريه بتاعته كويسه، وكمان الشاشه بتاعته الوانها ممتازه. واهم من كل ده بقى ان هو لابتوب، بس برضه يفضل الداء اللي جواك ده يا اخي ما تقدرش تغيره. انت عايز ويندوز، عايز لابتوب بتاع ويندوز، مش عايز ماك. صح صح، يعني عايز تشتغل وتلعب في نفس الوقت، يبقى عندك اوبن سورس البرامج كتير تقدر تنزلها. فانا فضلت ادور في الموضوع ده لحد لما وصلت لواحد من افضل اللابات اللي موجوده من وجهه نظري لحد دلوقتي، الا وهو ايسوس برو ارت بي اكس 13 نسخه 2026 اللي هي بالتعاون مع جو برو. وده يا صديقي تعاون كامل ما بين الشركتين. من اول تجربه الانبوكسنج اللي بتكون عباره عن 3 اجزاء، اول جزء فيهم البوكس البريميوم اللي انت شايفه قدامك ده، مقفول بكتافتين كده بتفتحهم زي الشنطه، وبتستخدم الكتافات دي في الشنطه اللي في الجزء الثالث. واول لما تفتح البوكس ده هتلاقي جواه اللابتوب، وتحت اللابتوب ده فيه فوم كده بتقدر تحط فيه الكيدج بتاعت جو برو بتاعتك في البوكس ده علشان تحافظ عليها. تاني جزء في الانبوكسنج هو الكرتونه اللي مكتوب عليها برو ارت دي، وجوه الكرتونه في شاحن 200 واط بالسوكت الجديد بتاع ايسوس. وكمان هتلاقي قلم ايسوس بين 3.0، وكمان هتلاقي شاحن القلم اللي بيوصل بالتايب سي. واخر جزء في الانبوكسنج هو الشنطه الروشه جدا دي. الشنطه دي معموله بتصميم اللي انت تحط الاكشن كاميرا الاساسيه بتاعتك بره الشنطه اصلا، وجوه الشنطه بقى تقدر تحط اللابتوب نفسه والشاحن والاستورج بتاعتك لو انت معاك بورتابل اس اس ديز او حاجه، وكمان تحط كاميرات زياده وميكروفون، وتقفل كل ده. والشنطه بجد قويه ومتينه وتستحمل معاك اقصى حاجه ممكنه. بما اننا مسكنا اللابتوب في ايدينا فخلينا نتكلم مع بعض شويه على اللابتوب وجمال اللابتوب ده. بص يا سيدي، ده تعاون ما بين ايسوس وما بين جو برو، فاكيد البيلد كواليتي هتبقى ممتازه ومتينه، لان انت بتتحرك كتير وبتتنقل كتير، فعايز لابتوب متين معاك. فاللابتوب ده واخد شهاده ام تي ال اس تي دي 810 اتش، وكمان الظهر بتاعه محفور سي ان سي بخطوط افقيه كده علشان تحسن المسكه بتاعه اللاب. فلو بتستخدمه في السفر وانك بتتنقل بيه او بتمسكه في ايدك كتير وانت في الشارع او حاجه، ما تقلقش خالص، مش هيقعد. غير ان ظهر اللابتوب من فوق فيه ماجنتيك علشان تقدر تحط عليه الاسوس بين بتاعك. وكمان اللابتوب فيه كل البورتس لاي كرييتور بيكون محتاجها. يعني على شمال اللابتوب هتلاقي فيه بورت الشاحن بتاع اللابتوب كده كده، و اتش دي ام اي 2.1، ويو اس بي سي بينقل بسرعه 40 جيجا في الثانيه الواحده، واوديو كومبو. وعلى اليمين اللابتوب هتلاقي برده فيه تايب سي كمان، وهتلاقي يو اس بي اي 3.2 جين 2، ومايكرو اس دي كارد ريدر علشان لو انت معاك جو برو فهي الكارت بتاعها بيكون صغير كده تركبه في الريدر على طول، ما تحتاجش اي هب ولا اي ريدر اكسترنال علشان توصله. واخيرا تحت خالص هتلاقي فيه زرار الباور اللي بينور باللون الابيض لما بيكون شغال. وانا النسخه اللي معايا دي فول باور حرفيا، لان بسبب الشيبسيت اللي هي اي ام دي اي اي ماكس 395 اللي في اللابتوب ده، بقدر اشتغل مونتاج 4K على التايم لاين من غير ما اقطع خالص. يعني حرفيا انا حطيت ماتيريال 13 ساعه على فيديوهات مختلفه تماما، وفضلت اتحرك في التايم لاين، وفي الثانيه اللي انا بقف فيها وبشغل بلاي باك بيشتغل عادي جدا، بسبب ان الاي بي يو ده مبني على معماريه 16 اكس زين 5، واللي بيكون عباره عن 16 كور و32 ثريد، وبيوصل لحد 5.2 جيجا هرتز، والتي دي بي بتاعه 85 واط. ولو انت يعني جيمر وعايز تسال على اداء الالعاب في اللابتوب ده، فخليني اقول لك ان كارت الشاشه المدمج مع البروسيسور اللي في الاي بي يو ده تقريبا زي ال 4070 تي اي. وانا جربت العب عليه ريزيدنت ايفل الجديده، طبعا انا مش عارف اعدي باي شكل من الاشكال الوحش اللي موجود هنا ده، فلو حد بيعرف يعديه بالله عليك يقول لي ازاي اعدي على شويه. مش عارف، لسه جايب اللعبه ولعبت فيها ساعتين ووقفت على كده، مش عارف اتحرك خالص. وبرده لعبت على اللابتوب دوم، والكواليتي والريزولوشن على اعلى حاجه، وبجد كانت التجربه ممتعه جدا وسلسه جدا جدا جدا، خصوصا اللي انا كنت موصله على شاشه 40 بوصه الترا وايد، وما كانش فيه اي تقطيع ولا اي حاجه. غير بقى ان اي حاجه ليها علاقه بالاي اي هتشتغل معاك كويس جدا على اللابتوب ده، بسبب ان هو فيه 50 ان بي يو. فلو انت بتستخدم اداه زي ميوز 3 هتشتغل معاك بسلاسه قويه جدا، وهترندر معاك البرومتس اللي انت بتديها
كده على طول في ثانية إلا ثانية، غير بقى أي حاجة تانية ليها علاقة بالAI زي مثلًا إنك تgenerate صور على CapCut أو تشتغل على Premiere Pro، أي حاجة في الكلام ده هتبقى سريعة جدًا معاك، غير إن أنا أقدر أفتح unlimited tabs على Google Chrome اللي بياكل الرامات بسبب إن الجهاز ده بييجي برامات 128 جيجا، يا خسارة 128 جيجا ملحومين على البوردة ما أقدرش أغيّرهم ولا أزوّدهم، مشكلة، كان نفسي 256 والرامات دي على فكرة LPDDR5X، اعمل له شقة في مافيدا مستريح دول، تاخد بس الرامات كده من الchipset بتاعة الAPU تروح تدّيها للمطوّر العقاري يقول لك خُد مفتاح الشقة يا معلم، بس برضه ملحومة على البوردة ما اقدرش أغيّرها يوه! غير إن هو بييجي ب1 تيرا SSD M.2 NVMe Gen 4 والصراحة بقى أنا فوق كل ده أنا شاشة اللابتوب وحجمه هم اللي مكيّفينّي أوي. بُص، أنا من وجهة نظري أنا كأحمد كل أمّا اللابتوب وزنه خَف والحجم بتاعه صغِر، كل أمّا هو بقى لابتوب، يعني هو اسمه لابتوب علشان تعرف تتنقّل بيه، تحطّه في شنطة صغيّرة، تمسكه ما يوجعلكش إيدك، تشيله على ضهرك ما يوجعلكش ضهرك، فاللابتوب ده عمل المعادلة الصعبة دي. لابتوب بييجي بوزن كيلو 380 جرام وسمك 15.8 مليمتر، يعني حرفيًا ما فيش سمك أصلًا، فالحجم والوزن ده على مواصفات اللابتوب ده خصوصًا إن هو مواصفات لابتوب Copilot Windows حاجة ممتازة جدًا. أزيدك بقى من الشعر بيت، البطارية بتاعة اللابتوب، بطارية اللابتوب ده بجد جامدة جدًا، يعني أنا كان معايا شوية شغل لازم أخلّصه وفي نفس الوقت عندي event مهم جدًا اللي هو رمضان ريد، يعني أي بني آدم مصري لازم يكون عارف رمضان ريد ده، فأخدت معايا اللابتوب ورُحت الريد، فتحت اللابتوب وقعدت أشتغل عليه وسِبت اللابتوب مفتوح وقاعد باتكلم مع الشباب وكلنا مشينا وأنا طاقتي خلصت واللابتوب ما كانش لسه فصل، والله العظيم روّحت بيه مشحون لحد 30%. بس لو أنت بقى creator فركّز جدًا معايا لإن الجزء ده مهم جدًا ليك، لإن إحنا أكيد هنتكلم على شاشة اللابتوب دلوقتي حالًا. اللابتوب ده بييجي بشاشة Asus Lumina OLED Display بمقاس 13.3 بوصة، وبجد الشاشة بتاعة اللابتوب دي من أنضف الشاشات اللي أنا شُفتها في لابتوب في حياتي كلها. يعني الشاشة دي بتيجي بresolution 3K اللي هو 2880 في 1800 و100% DCI B3 وHDR True Black 500 وTrue Black دي ميزة جامدة جدًا، يعني أنت بتخلّي الأسود حرفيًا أسود وكده هي OLED فهتاخد أكتر ألوان مشبعة في الدنيا كلها. والأهم من ده كله إن الشاشة دي touch ولمّا بتستخدم القلم بتاع Asus بجد بتاخد تجربة ممتازة جدًا. القلم كده لمّا تمسكه بإيدك وتيجي تكتب كده على الشاشة تحس إن أنت بتكتب على كراسة مش على شاشة، في haptic feedback كده بيحصل فيه كده. وكمان علشان ده Copilot Windows لو ضغطت ضغطتين في القلم بيفتح لك حاجة زي بتاعة الApple Intelligent كده مش عارف اسمها إيه الصراحة، دي أنت بتقدر لو أي صورة موجودة تسيرش عليها، لو في أي text تاخدها copy تعلّم على حاجة معينة أنت عايزها، كمان تكتب notes أو تنقل صورة كاملة تخلّيه remove الbackground على طول في وقتها، يعني أنت تعلّم كده على الصورة وتضغط ضغطة يقول لك إيه عايز ترموف الbackground، عايز تحلل الصورة دي، عايز تدوّر على حاجات تانية، ممكن عادي جدًا، كل حاجة أنت عايزها موجودة. خُد بقى التقيلة دي، اللابتوب ده بيلف 360 درجة. وأيوه، هاجاوبك على السؤال اللي أنت لسه هتسأله ده، لمّا تلف اللابتوب ويبقى تابلت ما تقلقش خالص لا الكيبورد ولا الtouch pad بتشتغل، فلو دوست على أي زرار من الضهر عادي جدًا ما فيش أي حاجة هتحصل. وبالمناسبة الكيبورد بتاعة اللابتوب بتيجي بمقاس TKL وبتنوّر باللون الأزرق، وفيها زرار يوديك على طول على الجاليري بتاعة GoPro، وكمان الtouch pad ممتازة بجد Asus بتعمل واحدة من أفضل الtouch pads اللي موجودة على اللابتوب، يعني الtrack pad بتاعة Asus دايمًا بتبقى accurate ودايمًا بتبقى perfect، وبما إن ده لابتوب Pro Art فأكيد مش هننسى نتكلم على الdial pad اللي بقت بتشتغل تقريبًا على كل البرامج بتاعة المونتاج، بجد فكرة إن في dial pad في الpad بتاعة اللابتوب دي ميزة جامدة جدًا تخلّيك مش محتاج لماوس وأنت شغال، ممكن تتحرك يمين وشمال بالtouch pad عادي والdial pad تطلع فوق أو تنزل تحت، كمان تعمل zoom أو تغيّر شوية حاجات، كل ده موجود في الsetting تقدر تقسّمه براحتك خالص. والspeaker بتاع اللابتوب رغم إن حجمه صغير زي ما أنتم شايفين بس بجد الspeaker صوته جامد جدًا وده صوته. مالي وانا حمل حفار رومانيا؟ لا ما تقلقيش، انت مش هيلبسك حفار رومانيا، انت اخره هيلبسك قضيه دعاره في رومانيا برضه. لا رومانيا دي بعيد قوي كده، مش هتعرف تيجي تزورني. من غير أي تعديل ومن غير أي مونتاج، واللابتوب ده كده برضه فيه كاميرا. يمكن الحاجة الوحيدة اللي ضايقتني في اللابتوب ده هي في الشاشة للأسف، اللي هي أحلى حاجة في اللابتوب ده، لأن الشاشة بتاعة اللابتوب للأسف
60 هرتز بس، يعني كان نفسك تبقى 75 هرتز او 120 هرتز، وعارف ان اللابتوب دوت مش موجه للجيمرز، وانك ممكن تجيب شاشه تانية عندك على الديسك، وعلشان لو انت عايز شاشه هرتز اعلى، او تخليه هو الماشين بتاعتك، انت بتتنقل بره معاك اللابتوب بحجم صغير جدا، تيجي تفتح اللابتوب على المكتب بتاعك، توصل كابل التايب سي بتاع الشاشه، تشغل الشاشه، تشتغل على الشاشه الاكسترنال، وكله يبقى تمام، فيبقى معاك لابتوب يشتغل شغل البي سي جوه البيت ويشتغل شغل اللابتوب بره البيت. بس برضه ما زال انا مش موافق على شاشه 60 هرتز الصراحه. الو، ايس، مش تعملوا كده تاني؟ طيب ماشي، كل سنه وانت طيب حبيب قلب خاله يا ولد. طبعا مش هقول لك سعر اللابتوب عشان ما تشتمنيش، بس خليني اقول لك ان اللابتوب ده بيجي بضمان بيرفكت وارنتي برو، اللي هو انت تكسر وايسوس كده كده هي اللي تصلح. واوفر اول ده هو اللابتوب بتاعنا النهارده، وده هو فيديو النهارده. فلو عجبك الفيديو ووصلت لحد هنا فانت محترم وشبعان وابن الناس، وانا بحبك، وانا احمد عارف، ودي القناه بتاعتك. اشوفك الفيديو اللي جاي. سلام.